هناك تصرفات صغيرة تحدث منك في ثوان، لكنها تكشف أشياء عن شخصيتك لا يعرفها حتى أقرب الناس إليك. الطريقة التي تعطس بها أو الطريقة التي تسعل بها ليست عادة عشوائية كما تظن، بل هي رسالة نفسية صامتة تكشف كيف ترى نفسك وكيف تخفي ضعفك وما الذي تحاول حمايته داخلك. والغريب في الأمر أن معظم الناس لا ينتبهون أبدا إلى هذه التفاصيل، مع أنها تفضحهم بدقة مرعبة. فعندما تعطس أنت لا تظهر فقط ردة فعل جسدية، بل تظهر أيضا طريقتك في التعامل مع الحكم الاجتماعي ومع الإحراج ومع رغبتك في لفت الانتباه أو الاختفاء. بعض الناس يخفون أنفسهم حتى في عطسة، وبعضهم يعلنون وجودهم دون أن يشعروا. وهنا يبدأ الجانب الأعمق، لأن هذه التصرفات البسيطة ترتبط بثقتك بنفسك وبمدى خوفك من نظرات الآخرين وبالطريقة التي تدير بها مشاعرك تحت الضغط. والآن اختر بسرعة أي طريقة تشبهك أكثر. رقم 1: العطسة بصوت عال. رقم 2: محاولة كتم العطسة أو السعال. رقم 3: تغطية الفم بالمرفق أو بطريقة مرتبة. رقم 4: العطاس أو السعال دون اهتمام بمن حولك. لا تفكر كثيرا ولا تحاول اختيار الصورة الأفضل عن نفسك. أول اختيار خطر في بالك هو الأقرب لحقيقتك. إذا كنت اخترت رقم 1 فأنت شخص لا يجيد الاختفاء حتى لو حاول ذلك. داخلك رغبة قوية في أن يشعر الآخرون بوجودك، ليس دائما بحثا عن الانتباه ولكن بحثا عن التأكيد. أنت من النوع الذي يكره أن يتجاهل، وحين يشعر أنه غير مرئي يبدأ في فقد جزء من طاقته. والغريب أنك قد تبدو واثقا جدا من الخارج، لكنك في الداخل تحتاج بشدة أن يعترف الآخرون بقيمتك. أنت عفوي في التعبير وغالبا لا تجيد تصنع الهدوء. حتى مشاعرك تخرج منك بوضوح: فرحك، غضبك، غيرتك، وحتى خيبتك. لكن الحقيقة الأعمق هي أنك تخاف من أن تصبح شخصا عاديا في حياة أي أحد، لذلك تحاول دائما أن تترك أثرا حتى وأنت لا تقصد. إذا كنت اخترت رقم 2 فأنت من أكثر الشخصيات التي تراقب نفسها باستمرار، حتى في أبسط التفاصيل. أنت تفكر: هل سأزعج أحدا؟ هل سأبدو محرجا؟ وهنا يبدأ السر الذي لا يراه الآخرون. أنت لا تحاول كتم العطسة فقط، بل تحاول كتم أجزاء كثيرة من نفسك. تخفي انزعاجك، تخفي ضعفك، وأحيانا تخفي حتى احتياجك للاهتمام. أنت شخص يخاف من الحكم عليه أكثر مما يعترف، وربما لهذا تتعب نفسيا بسرعة، لأنك تعيش في حالة سيطرة دائمة على تصرفاتك. لكن الناس يرونك شخصا مهذبا، هادئا، ومريحا في التعامل. معظمهم لا يعلمون أن ذلك الهدوء يخفي خلفه ضغطا داخليا كبيرا. والأخطر أنك تعتاد تحمل كل شيء وحدك، ثم تستغرب لماذا لا يفهمك أحد. وهنا توقف لحظة، لأن معظم السلوكيات التي نعتقد أنها عادات صغيرة هي في الحقيقة طرق تعلمها العقل لحماية نفسه. بعض الناس يختبئون خلف الصوت، وبعضهم يختبئون خلف الصمت. إذا كنت اخترت رقم 3 فأنت شخص يفكر في التفاصيل أكثر مما يقول. لا تحب الفوضى، ولا تحب أن تترك انطباعا سيئا حتى بالخطأ. أنت من النوع الذي يراقب نفسه بهدوء ويحاول أن يبدو متزنا حتى في اللحظات العفوية. وربما لهذا يعتمد عليك الناس كثيرا، لأنك تعطي شعورا بالنضج والسيطرة والاستقرار. لكن الحقيقة التي تخفيها غالبا هي أنك تخاف من الفوضى الداخلية. تخاف أن يراك الناس مرتبكا أو مشوشا أو غير مسيطر على نفسك، لذلك ترتب كل شيء حولك لكي تهدئ ما بداخلك. والغريب في الأمر أنك قد تبدو باردا أحيانا، مع أنك من أكثر الناس حساسية للتفاصيل والمشاعر. أنت لا تنسى كيف جعلك أحدهم تشعر، حتى لو تظاهرت بالعكس.
إذا كنت اخترت رقم 4 فأنت شخص يعيش بطريقته الخاصة دون اهتمام كبير بكيف يراه الآخرون. لا تحب التصنع ولا تجيد لعب الأدوار الاجتماعية، وفي أعماقك هناك جزء يرفض أن يعيش وفق توقعات الناس. أنت تتصرف كما تشعر مباشرة، وهذا ما يجعلك صادقا جدا ولكن مرهقا أحيانا لمن حولك، لأنك لا تفكر كثيرا قبل التصرف ولا تحاول تلطيف كل شيء كما يفعل الآخرون. وهنا يبدأ التناقض الغريب، فأنت تبدو مستقلا وقويا، لكنك في العمق تكره أن يشعر أحد أنه يقيدك أو يحاول تغييرك. لذلك بمجرد أن تشعر بالسيطرة عليك تبتعد. وقد يفهمك البعض بشكل خاطئ فيرونك مهملا أو غير مبال، مع أنك في الحقيقة تقدس الحرية النفسية بشكل كبير. في النهاية الإنسان لا يكشف نفسه فقط في كلامه، بل في تلك اللحظات السريعة التي لا يفكر فيها كثيرا. طريقة نظرك، طريقة جلوسك، وحتى طريقة عطاسك كلها تحمل آثارا من شخصيتك ومخاوفك واحتياجاتك العاطفية التي قد لا تعترف بها أبدا. وربما أخطر ما في الأمر أن الآخرين يلتقطون هذه الإشارات عنك دون أن يشعروا. فقل لي الآن، أي رقم اختر؟ وهل شعرت أن هذا التحليل وصفك بدقة؟ وإذا كنت تحب هذا النوع من التحليل النفسي العميق فلا تنسى الاشتراك، لأن الفيديوهات القادمة قد تكشف عن أشياء في شخصيتك لم تكن تتوقعها أبدا.